العربية لغة الفرادة، حتى من مسماها معربة، يعني من التعريب، جاءت من التعريب، والتعريب هو الفرز والفصل. يعني حتى الأديب العربي والشاعر العربي كان دائما ما يتفرد بنفسه، يفخر بنفسه، يرى أنه يعني نموذج لا مثال له، وأنه نشأ منذ ولدته أمه كان بطلا تخر له الجبابرة ساجدين. منذ ولدته أمه كان شاعرا وكان قويا وكان بطلا. هذه النفسية ليست موجودة في الأدب المشرقي. والأدب المشرقي هنا أقصد الأدب الهندي والأدب الفارسي، حتى من حيث المسمى. اللغة الأردية التي هي الآن يعني أكبر لغة مشرقية تنطق في باكستان والهند وبنغلاديش وشبه القارة، كان لها اسم قديم هو ريختا. ريختا هذا لفظ فارسي يعني الخليط، وهي إلى الآن حتى لفظ أردو هو بمعنى الجيش، لفظ تركي يعني الجيش، لأن اللغة هذه خليطة من عدة لغات، فهذه اللغة تعترف بفضل اللغات الأخرى عليها، وأنها مجمعة من عدة لغات أبرزها العربية والسنسكريتية والفارسية والتركية حتى تكونت هذه اللغة. هذا أثر على نفسية الشاعر، حينما يقول الشاعر العربي: لا بقومي شرفت بل شرفوا بي، وبنفسي فخرت لا بجدودي. وحين يرى نفسه أنا الذي نظر الأعمى إلى أدبي. الشاعر المشرقي والشاعر الناطق بلغة ريختا وباللغة الأردية التي أصبحت فيما بعد اللغة الأردية أستاذي وشقرد، هذه ثقافة مشرقية نحن نسميها بالعربية الشيخ والمريد. فكل شاعر هو مريد عند شيخ أكبر منه كان أستاذا أرشده إلى طريق الشعر، والشعر عندهم طريقة، ولكل طريقة أستاذها وروادها. فنجد الشعراء الكبار الذين بلغوا مبلغ المتنبي في ثقافتنا العربية، مثلا غالب يقول: رختي كي تمي أستاذ नहीं हो غالب कहते हैं मैं अगले ज़माने में कोई मीर भी था. يعني ماذا يقول؟ يقول أنت لست أستاذا للرختة، يعني أنت لست أستاذا للغة، لست أستاذا للأدب والثقافة يا غالب. هو يخاطب نفسه، هو اسمه أسد الله الغالب، وهذا لقب له، وعاش في القرن السابع عشر. يقول: أنت لست أستاذ اللغة يا غالب، يقال أن هناك رجلا في الزمان الماضي كان اسمه مير. وهو هنا يشير إلى الشاعر الهندي الشهير مير تقي، والذي كان يعتبره غالب أستاذا له ونموذجا له. غالب هنا كان مسنا وكان هرما. وهذه عادة شعراء المشرق، يعني حتى حافظ الشيرازي الذي بلغ ذلك المبلغ كان دائما يدين بفضل شاعريته لسعدي، وله عدد من الأشعار في ذلك، بعكس مثلا ما نرى عند البارودي يقول: وما ضرني أني تأخرت عنهم وفضلي بين العالمين شهير، فيا ربما أخلى من السبق أول وبز الجياد السابقات أخير. ويقول: كم غادر الشعراء من متردم ورب تال نال شأو مقدم. كم غادر الشعراء من متردم، هنا يعارض عنترة الذي يقول: هل غادر الشعراء من متردم، وهو يقول: كم غادر الشعراء من متردم ولرب تال بز شأو مقدم. فالسلوك، سلوك الشاعر العربي هو سلوك نرجسي متمرد، وسلوك الشاعر المشرقي سلوك يعترف بالفضل للأكابر، ويبقى الشاعر مهما بلغ من المنزلة والعلو يبقى متعلما على يد أستاذ أكبر منه. وهذا التواضع أيضا فيه كثير من النرجسية وادعاء الحكمة، فالنرجسية لا تزال تلازم الشعراء مهما كانت لغتهم ومهما كان مذهبهم.